السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ كلشي مزيان الله. اليوم غنوري لكم الطرقات ديال الحامض. اليوم ان شاء الله غنرقدوا الحامض. عندي هذا الحامض هذا راه غسلته وغنشفو دابا. غسلته ورقدته في الخل والماء واحد شويه دابا. المهم البنات ها هو مسحته كله. عرفتي هذا الحامض هذا كان يلاه خارج شتو ديك المره، وكنقول زعما تاير خاص كان غالي شويه، كان كيدير تقريبا شي عندنا حنا كيشي 300 ريال، كيشي شي 15 درهم عندنا. وكنقول زعما تاير خاص. واحد الوقت وليت كنمشي للسويقه ما كنلقاهش، كنلقى هذاك الرومي. ايوا حتى لهاد السيمانه هادي طحت فيه، لقيته بعدا ولقيته شويه رخيص غير ب 120 6 دراهم. انت هنا جبت هاد الكميه هادي تقريبا شي 2 كيلو. المهم ان شاء الله غنقدو معكم دابا. انا نوريكم هذاك اللي رقدت العام اللي فات. نتوما كيبقى عام كله ما كيطرى لي حتى شي حاجه. راه تبارك الله العام اللي فات رقدت فيه تبارك الله شي 5 د القراعي، ديتني وحده لختي وكناكل منه. هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه عندي عام دابا وهو مرقده. كنتمنى يكون كيبان لكم. هانتوما شوفوا كي كيبان معسل. هانتوما في داك العسل انا ملي كنصب هكايا عند المرات الدجاج وكندير هذا العسل ديالو. هانتوما كندير واحد شويه هكايا مع الدجاج. هانتوما كيجي معسل وتيجي زوين. قلت لكم عام دابا هو ضارب ليا هذا الحامض هذا ما خسر ما حتى شي حاجه. بقى زعما الحامض مصير زوين حسن هذاك اللي كنشرو في الزنقه كيطيبوا غير بالمواد الكيماويه. هانتوما تتشوفوا معسل وزوين وضرب ليا والله دابا هذا ضرب ليا العام. هادشي اللي بقى عندي في هذه القريعه هذه. داكشي علاش بغيت ان شاء الله نصايبو معكم. وبطبيعه الحال كلشي تيعرف الطريقه ديال طرقه الحامض غنشاركو معكم. كاينين المبتدئات كيبغيو يعرفوا الطريقه وصافي. هنا عندي القراعي. هاد القراعي راه غسلتهم هما وعقمتهم ومسحتهم مزيان، وعندهم هاد الغطيط هادو ديال الميكا. غنوريكم الطريقه. المهم نشد الحامضه وغنقسمها هكايا على 4. ما نقسمهاش كلها. المهم كتبقى على هاد الشكل هذا. هانتوما راه تبارك الله راه فيه الماء. هانتوما نقسمو كله هكايا على 4. هانتوما تبارك الله راه فيه الماء. نبدا نعمر بالملحه وكندير في القراعي. هذا الشيء اللي كندير. ما كندير فيه لا الماء لا زيت لا حتى شي حاجه. السر ديالو باش سميتو كتعمري، يعني القرعه خصها تكون عامره وتدكي القرعه مزيان تيطلق داك الماء ديالو. عرفتي راه ملي كتدكيه في الصباح ولا غير واحد شويه تلقاي تبارك الله تلقى الماء ديالو. داك الماء تبارك الله عمر القرعه. وملي كتعمروا هذا بحال هكايا لا غد ليه الصباح تلقاو داك الحامض طرخه. عاودوا زيدوا فيه الحامض، تتعاودوا عاوتاني تزيدوا حامضه ولا 2 في القرعه. المهم خص القرعه تكون عامره مزيان، تكون تدكوها مزيان. المهم هذا هو سميتو. جيب شي معلقه. وكنشكركم بزاف على التعاليق اللي كتخليو ليا، وكنشكركم بزاف على الطريقه ديالكم، وبكم ان شاء الله نوصلوا. وكنتمناو تزيدوا تدعموني وتزيدوا ديروا لي لايك ان شاء الله. هانتوما درتي هكايا معلقه ديال الملحه صافي ونحط في القرعه. نحل الحامضه ديالي بحال هكا. نتمنى يكون كيبان لكم هكا صافي. وندير الملحه تبارك الله راه فيه الماء. بصراحه عندي هاد القريعات تنخرج نجيب شي قريعات نيت. غنشارك معكم حتى فلفله. ديك فلفله دابا كاينه موجوده، فلفله الحاره. ونشارك معكم ان شاء الله واحد الزيت ديال نفعنا في رمضان، بحال داك الزيت بالاعشاب هكا البيتزات بحال. المهم تنفع بزاف في رمضان هكا. هانتوما تدكوا الحامض ما تخليوش هذيك الفراغات ما يبقاوش. هذه درتها كبيره نحيدها وندير هاد الصغار. هانتوما ملي كديروا سميتو كيبان داك الماء كيطلق الماء ديالو. مع تبارك الله هاد البلدي معروف فيه الماء، فيه تبارك الله الماء. نعطيكم واحده اخرى.
صافي نستمر بحال هكا حتى نكمل باش ما يجيكمش الفيديو طويل. المهم البنات هذا هو الحامض ديالنا، هو ما عمرته. هانتوما راه كيطلق الماء ديالو. هانتوما عمرت تبارك الله، عمر لي هذا 2 قراعي. هذه الثالثه درت هذه، واخا قلت لكم ما نديرش فيها ولكن درتها ما بقاش ليا القراعي. المهم تندير لها السلوفان صافي ونسدها، ندير لها ان شاء الله السلوفان ونسدها صافي تبقى. باقي غنزيد فيها، باقي ان شاء الله غدا في الصباح نلقى هذا الحامض هذا هبط، وباقي غنزيد فيها الحامض صافي ان شاء الله ندير هذيك الساعه السلوفان ونسدها. باقي غنزيد فيهم كاملين. باقي شاط ليا سميتو درت هذه القريعه الصغيره حتى هي درت تقريبا درت فيها 4 الحامضات، وباقي شايطين ليا هاد 2. من باقي شايطين ليا هنايا هادو هما ان شاء الله حتى غدا في الصباح دابا، ولا في اليوم في الليل الا لقيتوه هبط وطلق داك الماء ديالو هبط نزيد كل وحده نزيد فيها. المهم نعمرها مزيان صافي ونسدهم ان شاء الله حتى يتصايب ان شاء الله. ندوزو دابا ان شاء الله نقد معكم الفلفله